فاستغربت أنستازيا إنها عارفة حاجات ما كانتش معتقدة إنها تعرف كل ده عنها. أنا مرضت في وقت الشتاء وساعتها مشيوا من العاصمة في الوقت ده، وعار عليا إني أنسى ده لأن الخادمات هنا كلهم كويسين معايا. فقالت لها ماريا انتي عارفة أنا موجودة هنا ليه؟ فردت أنستازيا وقالت لها أنا ما سألتش، وبصراحة أنا مش مهتمة إني أعرف ليه. فردت ماريا بجد انت متأكدة انك مش عايزة تعرفي انا موجودة هنا ليه؟ انا موجودة هنا عشان ارتبط واتخطب للامير سيو. لا ما تقوليش، قالك دلوقتي؟ فقالت أنستازيا في سرها جلالته هو اللي رتب لخطوبتنا، عشان كده محدش هيعتقد اننا في الواقع هنتجوز. وللسبب ده الامير سيو مش بيرفض اي عروض زواج بتجيله لانها ممكن تكون ورقة رابحة بالنسبة ليه في يوم من الايام. فردت ماريا وقالت لها دلوقتي بعد ان ايفردين الراجل اللي كان بيراقبه سيو خلاص مات، يبقى كده انت ملكيش اي لازمة ولا اي تعامل معاكي يا أنستازيا. وغير كده أنا متأكدة من إنه عاوز يتجوز من شخص زيي بدل من واحدة وحشة زيك. فقالت أنستازيا في سرها هي اعتقدت إنها كانت بتعمل كده عن قصد عشان تضايقني، ولكن شكلها بتحاول اكتشافي. فردت أنستازيا وقالت لها إذا انت هنا بقى عشان تفصلي علاقتي مع الأمير سيو. فردت ماريا بكل بجاحة ايوه حاجة زي كده. انت ازاي حصلتي على الامبراطور اللي جانبك؟ على اي حال انت ما نمتش معاه صح؟ فقالت أنستازيا في سرها بكل غضب أنا اتهنيت كتير في الماضي، ولكن هي ازاي تجرؤ على ربطي بالفكرة المبتذلة دي؟ فردت أنستازيا وقالت انتبهي لأخلاقك. فردت ماريا اوه انا قلت حاجة لسه؟ انت كده ممكن تضربيني بالقلم بسبب سلوكي، لاني سمعت انك عملت كده في السيدة ايفلين اللي خلصتي عليها. فقالت أنستازيا في سرها مفيش حاجة اقدر اقولها، انا كنت بكافح عشان افضل عايشة على قيد الحياة وعشان اقدر احصل على انتقامي، عشان كده ما ينفعش انكر حاجة عملتها في الماضي. هو انا ليه بحاول اقدم اعذار لافعالي؟ وفجأة ماريا ضربتها بالقلم وقالت انت اول مرة حد يديكي بالقلم، انت شكلك محظوظة في كل مرة. فردت أنستازيا هو انت بتكرهيني مش كده؟ وقالت في سرها الموقف حزين جدا لان مش جديدة عليا خالص ان حد يكرهني بالشكل ده، وان مشكلتي الوحيدة اني لوحدي ومفيش اي حد واقف جنبي وده لوحده بيتعبني. فردت ماريا ممكن شوية لكن انا بحتقرك قوي. فردت أنستازيا طب ليه؟ فقالت لها لان في طريق النبلاء اللي انا عايزاه لنفسي. فردت أنستازيا وقالت لها انت خارجة عقلك. فردت ماريا بسخرية مجرد مجنونة بتقولي انت خارج عقلك؟ انت بيضايقك اني بقول الكلام زي ده؟ انا بقترح عليكي انك تسمعي الكلام في القصر ده ولازم تعرفي مكانتك اكتر. فقالت أنستازيا عن أي مكان بتتكلم بالظبط؟ هو ليه الناس دايما بتقولي اعرفي مكانتك؟ أنا بس مش محتاجة أي حاجة غير إني أكون سعيدة زي أي شخص آخر. مفيش حد بيتولد عشان يعيش في مشاكل وهم. فقالت ماريا أنا جيت هنا عشان سمعت إن جلالته عايش هنا، ولكن أنت ليه عايشة هنا؟ أنا مش قادرة أفهم رغم المشاكل ما بينكم. وكملت وقالت أنستازيا في سرها كأني ماليش اي مكان اعيش فيه ولا ليا اي حد، كل الافكار دي بتضايقني من الداخل. في كل مرة وانا صغيرة كنت كل اللي عايزاه هو رغيف خبز وبعض الملابس وبعض الاشجار لابقائي دافئا، ولكن مع مرور الوقت عرفت ان ده كان كافي لان كلنا محتاجين مكان نحس بيه بالامان. وتعودت اني اكون انسانة عادية قبل ما اتورط في اللي انا فيه ده. انا كنت دايما وحيدة من ساعة ما مشيت من منزلي اللي كنت عايشة فيه وانا صغيرة مع امي وابي. وساعتها بيجي الامير سيو وبيقول في سره انا شايف انها استعادت طاقتها انها قدرت تتمشى في القصر بالطريقة دي. واتفاجئت أنستازيا وقالت الأمير سيو لقد مر وقت طويل. وساعتها بتقول في سرها هو ليه بيبصلي كده وساكت؟ ده في العادة مش بيضيع وقت وبيفضل يهين فيا على طول، يمكن بيسخر مني في عقله عشان شاف وشي مضروب بالقلم. احنا تعودنا اننا نسخر من بعضنا البعض
لكن حاليا ما عنديش طاقة جوايا لده، واتمنى اني احرر نفسي من كل ده. فقالت له لو ما عندكش اي حاجة تقولها بستأذنك همشي. فقال لها سيو هو ايه اللي حصل على وجهك؟ فقالت انستازيا في سرها انا عمري ما شفته كده بالشكل ده، مهتم بيا فعلا، لكن هو ليه بيسأل السؤال ده؟ فقالت له انستازيا انا مش عارفة انت تقصد ايه. فقال لها سيو ما كانش خدك احمر قوي كده ومنتفخ. فقالت له انت ما اهتمتش بيا ابدا، فاكيد ده ما يهمكش. انا نمت على مكتبي عشان كده عمل علامة على خدي، ده كل اللي حصل. انا اتأكدت من الانتفاخ وهيختفي مع الوقت. فقال لها الامير سيو من فضلك ما تكذبيش عليا، انا مش غبي للدرجة دي عشان اصدق اللي انت بتقوليه، انا مش مقتنع. فاستغربت انستازيا وقالت هو ايه اللي حصل له؟ هقول له يسيبني في حالي طيب؟ فردت وقالت له من يهتم لو انا بقول كذبة يا جلالتك، هو ايه الغاية من كده؟ فقال لها سيو انا فعلا مش قادرة افهمك. فقالت انستازيا انا مش فاهمة نفسي اصلا، عشان كده مش متوقع انك تفهمني يا سيد سيو، انت عمرك ما حاولت انك تفهمني على اي حال. وساعتها سابته انستازيا ومشيت. فقال سيو في سره ايفان والخدم مش معجبين بيها، لكن اكيد محدش يقدر يضربها منهم قلم، لكن في عقلي شخص واحد بس هو اللي ممكن يعمل كده. وساعتها بيروح لماريا وقال لها مش انا قلتلك ان البرج الغربي خارج الحدود؟ فقالت له ماريا انا عملت كده تماما ولقيت السيدة انستازيا هناك، ولكن ما عنديش حاجة تمنعني من اني اتكلم معاها شوية، عشان كده رحت لها. وقالت في سرها هو ده حالي، عشان كده ما عنديش اي نية اغير سلوكي عشانك او عشانها. فلاحظ الامير سيو ان خد ماريا ناعم على عكس انستازيا. فقال لها سيو انت عايشة في ممتلكاتي. فقالت ماريا انا اعرف ده وعارفة هترفض عرضي، وده بيعني ان كل ده هيكون ملكي في المستقبل القريب. هو انت بتفضل انك تتجوز واحدة زيها مش كويسة على سيدة زيي؟ فقال لها سيو مين اللي عملك يا سيدة ماريا؟ وقال في سره لو ما كانش عدو الامبراطور ما كانش هسمح لامرأة زيها بالعيش هنا في قصري، ولكن في نفس الوقت قد تكون علاقتي مع انستازيا برضو. فقالت ماريا انت مش عايز انستازيا تمشي عشان عندك مشاعر ناحيتها صح؟ فقال لها كفاية الاتهامات السخيفة دي. فقالت له ماريا انا بقترح عليك مراجعة افعالك عشان تتجنب الانطباعات الغلط دي، انا بس بتكلم عن رأيي. فقال الامير سيو انا ما شفتهاش بالطريقة دي قبل كده. فقالت ماريا في سرها ان كلمات سيو وافعاله مش متطابقة خالص، وهو بيفضل الطريق الصاعد لاي حاجة. فقالت له ماريا هي ايه المشكلة دلوقتي؟ الناس كلها عارفة انك مش بتحب انستازيا يا سيد سيو، انت مش بتحب لدرجة انك بتتمنى انك تخلص عليها لو قدرت، ومع كل ده انت ما عملتش حاجة معاها. هو انت ليه سمحت ليها انها تروح للمحاكمة ساعتها؟ وكان ممكن تتخلص منها لانها كانت بين ايديك. يبدو كما لو انك وقعت في حب انستازيا يا سيد سيو، سواء كانت العاطفة الى سيو ما يدركش ان هو عنده لحد دلوقتي او انه مش بيتظاهر بكل ده. كشفت ماريا كانت مخبية في أعماقها كان عبارة عن صندوق مليان بالعواطف المتناقضة. وساعتها بيكون سيو في المكتب وبيدخل عليه إيفان وبيقول له حاجة حصلت يا سيد سيو. يأتي إيفان من عائلة فضلت تخدم عن ريدفورد للأجيال. فقال إيفان في سره هو بصلي بصة ميتة. فقال له إيفان لأني حاسس إني بزعجك وما قدرتش أساعدك وخرجت. أنا آسف لأني حاسس إني بزعجك وما قدرتش أساعدك وخرجت من مكاني لأني بقالهم وقت طويل. إن سيو مش بيقول على أي حاجة لإيفان زي الأول، لأن في الأول كان بيقوله على كل حاجة. وقال سيو إن ماريا هوسرن قالت. وساعتها قال إيفان في سره شكرا لله إن الأمير سيو على استعداد لإخباره بكل حاجة حصلت. فقال له إيفان هو إيه اللي قالته البنت دي؟ فقال الأمير سيو إنه من الغريب بالنسبة ليا إني تركت أنستازيا إيفردين سليمة لحد دلوقتي. أنا حاسس
كما لو انني وقعت في حبها. اتفق معايا يا ايفان. فقال له ايفان لازم اكون صادق معاك، في الايام الاخيرة كان باين ده. ايفان ما قالش اجابة واضحة بنعم او لا، فكمل ايفان وقال له لكن ده ما يمنعش ان اشك في وجود مشاعر ليه اتجاه واحدة زيها اكيد. لكن لازم اقولك على حاجة، ان البنت دي بدأت تتصرف كما لو انها بتحبك يا سيدي. فقال سيو ازاي احبها، ده مستحيل. وبنروح لأنستازيا وبتفضل تفتكر كلام العقربة ماريا وهي بتقول لها هو انت نمتي مع الامبراطور؟ ولما قالت لها لازم تعرفي وتتعلمي مكانك اكتر. الشتايم اللي قالتها ماريا لأنستازيا لسه داخل راس أنستازيا ومش قادرة توقف التفكير في ده. فقالت أنستازيا في سرها انا مراهقة جدا ومش بتجيلي الكوابيس الا لما انام. الاحسن اني انام شوية على الرغم لي شوية على الرغم ان الهوا البارد بيخوفني من ساعة اللي حصل، لكن لسبب ما محتاجة اني اشعر بهواء الصباح البارد دلوقتي. وفجأة وهي خارجة من غرفتها بيقابلها الحارس وبيقول لها ما ينفعش تطلعي برا الغرفة يا سيدتي. فقالت له ماذا؟ فقال لها الحارس سيدي بيحذر مغادرة غرفتك. فقالت له ليه ما ينفعش اطلع برا غرفتي؟ فقال لها بسبب امر السيد سيو انك تفضلي جوه غرفتك. وساعتها اتضايقت انستازيا جدا، فقالت له انا مش هروح للخارج ولا للحديقة، لكن سيبني هتمشى في الممر. فساعتها زقها وقال لها احنا اسفين لكن ما ينفعش تخرجي لاي مكان خارج غرفتك. فقالت أنستازيا أنا ممنوعة من الخروج والدخول في غرفتي. لكن ليه؟ أنا ما عملتش أي ضرر ولا ضايقت أي حد من ساعة ما جيت هنا. أنا عايزة أي تفسيرات عن اللي بيحصل ده. وبتفضل تصرخ ومتضايقة من سيو. يا ترى مين شك زيي ان سيو وقع في حب انستازيا؟ واللي شك زيي يقولي في التعليقات، وان شاء الله مش هتأخر عنكو تاني، بس بسبب ان الفصول بتنزل متأخر واسف مرة تانية. وبكده بينتهي الفصل. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.